تركز فيهم مزيان هما انك خاصك تحضر اول حاجة الوجبات ديالك. ثاني حاجة هي ملي تمشي la salle وتريني تحاول تلعب الحركة صحيحه وما تقلش بزاف، حيت هضرنا على هذا ال plan ديال الاصابه. وحاجه اخرى هو النوم، يعني خصك تكون كتنعس وخصك تكون مرتاح، خصك تكون يعني à l'aise، يعني ما عندكش شي حاجة اللي شغلك بزاف. ورغم ان الناس اللي تيكون عندهم الوقت عامر ما كيلقاوش كيفاش يديروا على حسب مسالة الوجبات، يحاول ما امكن انه الا ما لقاش كيفاش يدير باش ياكل يدي مع داك اللوز l'acajou غير ياكلو، يعني على ما يخرج من الخدمة وداك الشيء عاد ياكل الوجبة ديالو. لانك ملي كتكون محافظ على واحد الاشياء، ملي كتكون هادو كيبقاو من العادات، يعني كيفاش كتبني العادة ديالك، يعني هذا باش كتبنيها وكتكون انت déjà le corps ديالك كتعطيه مولفك، كتعطيه مثلا كل نهار كنحضر الوجبات، كل نهار عندي الحصة ديال الرياضة، عندي واحد النهار ديال فترة الراحة اللي كيكون هو الاستشفاء العضلي. يعني هذا الشيء فاش كيدخل في العادة ديالك، يعني كتكون مضابط الامور ديالك، يعني كتاكل في واحد الوقيته، كتريني في واحد الوقيته معينة، كتخدم يعني كتمشي مثلا في الخدمة في الصباح كتجي كترجع، يعني كلشي مضابطو، عطية الوقت ديالو، كل ما كتعطي الحاجة الوقت ديالها، وهذا كتكون محافظ على الوجبات وكتكون محافظ على داك ال rythme ديال الرياضة، يعني غادي بشوية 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 غتلقى راسك انك غادي مزيان، وان شاء الله غادي développer راسك. سالات البطاطا نمشيو ناخدوها غادي نرجعو نكملو. ضروري خصنا نمشيو ناخدو البطاطا هي الاولى. عندنا هنايا la dinde غادي نديروه ان شاء الله فوق البوطه، كنسلقوه وعاد من بعد كنوليو نديروه في البقرة كما تشوفوا. سميتو الروز، ها هو هذا مسلوق.